في 1 مارس من عام 1979 توفى ملا مصطفى البرزاني في إحدى مستشفيات الولايات المتحدة الأمريكية. بعده أصبح القائد مسعود البرزاني رئيسا للحزب الديمقراطي الكردستاني وحامل شعلة النضال الكردي في كردستان العراق. لكن وفاة الأب الروحي للشعب الكردي ورمز الحركة التحررية الكردية مصطفى البرزاني وانهيار العمل الكردي المسلح بعد عام 1975 تسببا بخفض فاعلية البرزانيين العسكرية خلال مرحلة الثمانينيات. من سبتمبر 1980 حتى أغسطس 1988 كانت حرب خليج الأولى أو حرب الإيرانية العراقية كأطول نزاع عسكري في القرن العشرين. أثرت الحرب على المعادلات السياسية للشرق الأوسط وكان لنتائجها بالغ الأثر في العوامل التي أدت إلى حرب الخليج الثانية أو حرب تحرير الكويت من القوات العراقية، وهي حرب شنتها قوات التحالف المكونة من 34 دولة بقيادة الولايات المتحدة الأمريكية ضد العراق، بعد أن منح مجلس الأمن التابع للأمم المتحدة تفويضا بذلك لتحرير الكويت من الاحتلال العراقي. طبعا في عهد الحرب الإيرانية العراقية كانت حملة الأنفال ضد الشعب الكردي. تعتبر حملة أنفال إبادة جماعية ضد الشعب الكردي، فكانت المرحلة الأولى من الحملة في 1982 عندما ألقي القبض على 8000 من عائلة البرزاني الذين أعيد رفاتهم في عام 2008 إلى كردستان. لكن المرحلة الثانية من الحملة كانت أكثر توسعا من 29 مارس عام 1987 إلى 23 أبريل 1989، وكان على رأسها علي حسن المجيد ابن عم الرئيس العراقي صدام حسين. طبعا شملت حملة الأنفال استخدام الهجمات البرية والجوية والقصف والتدمير المنظم للمستوطنات والترحيل الجماعي وفرق الأعدام والأسلحة الكيماوية التي جعلت من المجيد أن يحصل على لقب علي الكيماوي. قتل آلاف المدنيين والأبرياء خلال الحملات المناهضة للثورات الكردية. كانت الهجمات جزءا من حملة طويلة دمرت ما يقارب 4500 قرية كردية و31 قرية مسيحية آشورية على الأقل في المناطق الكردية، ونزوح ما لا يقل عن 1,000,000 من سكان المنطقة. وقد جمعت منظمة العفو الدولية أسماء أكثر من 17,000 شخصا اختفوا في عام 1988. وقد وصفت الحملة بأنها إبادة جماعية في طبيعتها. لم تتوقف الحكومة العراقية عن هذا فقط، بل استخدمت الأسلحة الكيماوية ضد مدينة حلبشة التي راح ضحيتها أكثر من 5000 كردي من أبرياء، وأصيب من 7000 إلى 10,000، ومات آلاف من السكان المدينة في السنة التي تلت الهجوم نتيجة المضاعفات الصحية وبسبب الأمراض والعيوب الخلقية. تحت حكم الرئيس الأمريكي رونالد ريغان استمرت الولايات المتحدة الأمريكية في مساعدة العراق بعد تقارير عن استخدام الغاز السام على المدنيين الكرد الأبرياء. في يوم 5 كانون الأول من سنة 2012 أقر البرلمان السويدي بأن هذه العمليات عمليات إبادة جماعية بحق الكرد العراقيين. وفي كانون الأول من عام 2005 أدانت المحكمة الهولندية رجل أعمالها الهولندي فرانس فان أنرت بالتواطؤ في جرائم الحرب بسبب دوره في بيع الأسلحة الكيماوية للحكومة العراقية، وحكم عليه بالسجن 15 سنة. وحكمت المحكمة الهولندية على أن صدام حسين ارتكب جريمة الإبادة الجماعية ضد أبناء الشعب الكردي في العراق وشعب حلبشة الكرد. وقالت المحكمة بأن قتل آلاف من الكرد العراقيين في ثمانينيات القرن الماضي كان بالفعل إبادة جماعية. في حزيران 2006 أعلنت المحكمة العراقية أن صدام حسين و6 متهمين آخرين سيحاكمون في 21 آب 2006 فيما يتعلق بحملة الأنفال. وفي كانون 2006 تم محاكمة صدام حسين بأنه ارتكب إبادة جماعية خلال حملة الأنفال. كانت المحاكمة لحملة الأنفال لا تزال جارية في 30 كانون الأول 2006 عندما أعدم صدام حسين في دوره في مذبحة الدجيل. في 23 حزيران من عام 2007 أدين علي حسن المجيد و2 آخرين من المتهمين سلطان هاشم أحمد وحسين رشيد محمد بتهمة الإبادة الجماعية وبتهم أخرى، وحكم عليهما بالإعدام شنقا. كما حكم على
فرحان الجهولي وصابر عبد العزيز الدولي بالسجن المؤبد. وتم تبرئة طاهر العاني بناء على طلب النيابة. اتهم المجيد بجرائم حرب وجرائم ضد الإنسانية وجرائم إبادة جماعية، وأدين في حزيران من عام 2007 وحكم عليه بالإعدام. لكل ظالم يومه حتى وإن طال. السلام لروح شهداء الكرد من المقاتلين الذين دافعوا عن قضيتهم، والسلام لروح الأبرياء المدنيين الكرد الذين يطالبون بحقوقهم المشروعة، والسلام لجميع الأحرار الذين استشهدوا لأجل كلمة الحق. بعد حرب الخليج والانتفاضة الكردية الغير ناجحة في عام 1991 لجأ الكرد إلى الجبال في عهد نظام صدام حسين. أنشأت الولايات المتحدة مبادرة ملاذ آمن وحظر طيران في المناطق الكردية، وقد أدان قرار مجلس الأمن التابع للأمم المتحدة رقم 688 في عام 1991 ونهى قمع السكان المدنيين العراقيين في المناطق المأهولة بالسكان الكرد من قبل قوات نظام صدام حسين. بعد العديد من المواجهات الدامية تم التوصل إلى توازن غير مستقر للسلطة بين قوات الحكومة العراقية وقوات البيشمركة، مما سمح في النهاية لكردستان العمل بشكل مستقل. واستمر حكم المنطقة من قبل الحزب الديمقراطي الكردستاني وحزب الاتحاد الوطني الكردستاني، حيث بدأت في تأسيس اقتصاد مستمر وهوية وطنية وبناء بنية تحتية اقتصادية من الصفر بعد الدمار الكبير الذي لحق بالمنطقة من قبل القوات العراقية المتعاقبة، مستقلة تماما عن الإطار المركزي لنظام البعث، على الرغم من اندلاع حرب أهلية بين الحزبين الرئيسيين في كردستان العراق من 94 إلى 98 والتي راح ضحيتها المئات، إلا أن الكرد ما زالوا قادرين على الحفاظ على أساس ديمقراطي ومزدهر لمنطقتهم. خلال فترة التسعينيات عندما منح الكرد السيطرة الإقليمية بعد حرب الخليج وتأسيس منطقة حظر جوي، بدأت الهوية الكردية القوية في الظهور، وقد نتج هذا عن زيادة الدعم الدولي وانسحاب الحكومة المركزية العراقية من كردستان. عبرت اللغة الكردية إلى المجال العام، تدرس وتحدث في المدارس والجامعات والإدارة ووسائل الإعلام، كما كان هناك تدفق للرموز الوطنية بما في ذلك العلم الكردي والنشيد الكردي والاعتراف العلني بالشعب الكردي بعد نضال طويل وشاق في العراق. هذا النضال خلق إقليم شبه مستقل، إقليم كردستان، الذي تم تأسيسه في عام 1991. لا شك أن إنشاء إقليم كردستان يعود إلى اتفاقية آذار، أي معاهدة الحكم الذاتي في عام 1970 بعد الاتفاق بين الحكومة العراقية والزعيم ملا مصطفى البرزاني عقب سنوات من المعارك. طبعا يتمتع إقليم كردستان بحكم ديمقراطي برلماني مع حكم برلمان إقليمي يتكون من 111 مقعدا. الرئيس الأول للإقليم كان الرئيس مسعود البرزاني الذي انتخب في بداية 2005 وأعيد انتخابه في عام 2009، لكن بعد نهاية ولايته لم يقبل التمديد أو الترشيح مجددا رغم طلب شعبي. ترشح الحزب الديمقراطي الكردستاني الحزب الأقوى شعبيا في كردستان العراق والحزب الحاكم الرئيس نيتشيرفان البرزاني في حزيران 2019، وهو الرئيس الثاني لإقليم كردستان العراق. أعزائنا المشاهدين، بهذا نصل إلى نهاية حلقتنا. إلى حلقة قادمة انتظرونا، وإلى ذلك الوقت نتمنى أن تكون بخير وسلام، ولا تنسونا بدعم القناة. وعاشت كردستان.